لهون السؤال ايش لازم اغيره الان؟ هل بصير اخلي على step واحد؟ شو اللي عم بدخله انا هلا؟ على فكرة ما عم بدخل set point، عم بدخل ال setting ال U. هلا عم تدخل ال U عندي، مضبوط؟ ال U اللي هي ال setting تبعت ال pump، okay؟ لازم الاقي ال setting تبعت ال pump اللي بتعطيني ال output في ال tank 1 متر. ما راح تكون هذه 1 متر، راح تكون على فكرة قديش هي؟ تطلع على انتم بتقدروا تطلعوها من هون، steady state gain. قديش steady state gain تبعت ال open loop؟ 31.5. فلازم ادخل من برا 1 على 31.5 عشان steady state شو يوصل ال output؟ 1. فبنيجي هون هلا عم نغير. نعم؟ مش في 10 عند ال actuator؟ هو ضربت 31، هاي 3.15. لا، ال 10 تبعت ال actuator. اضرب 3.15 في 10 شو بتعطيك؟ 31.5، 1 على 31.5. كنت بقدر اعرف هذا الرقم احط signal انا في closed loop؟ بصير تجربي، بصير تجربي اذا بدك في ال open loop تحطي signal بتشوف شو بيطلع معك في ال open loop. قصدي هو closed loop بحط في signal ال actuator. بصير، بس هذه اسهل. هلا هون هي فتحنا ال system. هلا انا بطلت ادخل ال input ال level اللي انا بدي اياه، عم بدخل ال setting تبعت ال pump اللي بتعطيني ارتفاع 1 متر. هيك سؤالك، مش هيك سؤالك كان؟ بدك تشوف. هلا بنعمل run. ليش اعطاني؟ مش واحد، ما عم بوصل واحد، عم بروح على 31 ونص. ليش؟ مش هاي حطيتها؟ انا step time غيرته مش ال final value، مش هيك؟ مزبوط؟ step time بده يكون واحد، ال final value واحد على 31 ونص، مش هيك؟ ما حد انتبه. step time zero، zero لازم. time zero مش مشكلة، خليها 1 second، بعد 1 second. okay، هي صار عندي بس قسمنا على واحد 31 ونص، لانه بطلت انا ادخل set point، انا عم بدخل، انا عندي هون ال transfer function عم بدخل ال setting تبعت ال pump، فهذا هون وصل واحد. هل في steady state error؟ هل احنا مبسوطين بهذا ال system؟ ممكن، بس شو مشكلة هذا ال system الآن؟ هلا هو مش fourth order، definitely مش fourth order، يعني ما احتجت ال sensor. ال disturbance عندي مشكلة، ال rise time قديش؟ كيف بحسب ال rise time من هون؟ 10% ل 90%، هي 10% تقريبا، قول يمكن 3 second 4 second، و90% تقريبا 70، حوالي 60 65 second تقريبا ال rise time. سيء ها؟ و disturbance، فعندي مشكلة disturbance، ما عنديش steady، مشكلة steady state. نعم. بالنسبة لل closed loop هي كانت نفس الشيء. ايش اللي كان نفس الشيء؟ ال rise time؟ 2.2. ايش كان على 2.2؟ كان ال steady state error قصدك؟ مش يعني كان في steady state error وكان في ال error تبع، بس ال rise time كان ممتاز. مضبوط؟ كان عندي very very good rise time. هلا انت واذا دخل عندي disturbance رح تخلص منه هناك، هون اللي دخل disturbance رح يبين نفس ال disturbance. اذا حطينا هلا disturbance مقداره ما يساوي مثلا 20 سنتيمتر، مش رح يقدر ال system يتغلب عليه، ما رح يعرف. بدك ترد انت تيجي المراقب اللي براقب العملية هاي في المصنع رح يبدا يغير ال setting الواحد على 31 ونص لحد ما يلغي الاثر تبع ال disturbance، واذا هو غاب عن العملية لمدة نص ساعة خربت العملية كلها. نعم. بس اخر شيء، لو حطيت انا هون constant value مش step function ببلش من 0 ل 1، بيعتمد شو ال initial value، ايش ال initial value؟ هلا وين بنحط ال initial value؟ اظن هون عندي initial value ولا لا؟ ليش ما عندي initial value؟ Absolute tolerance. بتعرف انه ما عندنا initial values هون. هو بيعتبر انه ال system zero. هلا اذا انت بدك تحط initial value بدك تحول هذا ال first order system ل integrator مع negative feedback، بتقدر مش هيك؟ بنقدر بصير عندك بتحط initial value، اذا حطيت step at time zero راح يصير عندك نفس الشيء، ما راح يتغير. بدك تحط initial value. نعم. دكتور، الحالة الأولى ليش أخذنا ال margin اللي هي ال ratio مش دائما ال margin ratio، ال margin ال gain، gain margin ratio مش زيادة. هي مش من 0 ل 2.2؟ مضبوط، بس انت بصير انك تاخذ ال gain margin تيجي تقول log 2.2 minus 1 minus 0، بلشنا من 0 لكيف؟ لا، بين اللي هي العلاقة بين ال K اللي عملت ال system unstable و K اللي انا تركت ال design عليها. انا لما بدي ابيع ال product تبعي ايش بقول للناس؟ بقول لهم انا كان بامكاني اضل ازيد K لحد ما توصل 2.2، بس لاني حريص على مصلحتكم وعلى ال disturbances اللي ممكن تصير وعلى ال robustness، بدي اعمل robust system، نزلتها من 2.2 ل 1. اذا انا عم بقارن 2.2 مع 1، مزبوط؟ zero ما داخل بعين الاعتبار، ما راح ابيع system على zero. اذا انا عملته على 1، بقارن 2.2 ب 1، مش هيك؟ ما بصيرش احطها زي هيك. ال gain هو ratio لما بدي اخذ 20 log dB. okay نعم. اصلا هي لازم تكون طرح، لما نقسم بال log، لما نعمل قسمه بتصير طرح. بتصير طرح، بصير. فهاي log 2.2 على 1 بتساوي log 2.2 minus log 1. طبعا عندي 20 واشياء زي هيك. بس احنا هلا يا بتقول ال gain margin تبعتي هي 2.2، يا بتقول ال gain margin تبعتي 7 dB. okay؟ انا لما قسمنا 2.2 صح؟ لواحد على 2.2 او 2.2 على 1، بس 2.2 على 1 بتعطيني okay الكل فاهم.